يا ساتر يا رب. يوه يا ربي يا ساتر. اي هذا فلفل هذا. 27 hearts. تمايل كأنك القمرة. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم map، اليوم معي محمد فايروس. يا هلا، شو امك صديق؟ حبيبي. طيب اليوم جايب لكم map السماء في الفضاء هذا المفروض انه يسمونه space deathrun. Okay خلونا نبدا الحين على طول. Okay والله الجو رهيب، كنا galaxy. ها طب رهيب رهيب. انا ليه مت؟ والله شوف يعني شو نسوي؟ خلصت. صلي على النبي، صلي على النبي، صلي على النبي. الحمد لله السلام عليه. الله يسلمك. يلا شوف هذه انا بمشي. ها يا استاذ بروح الحمام يا استاذ. بجيب عيد. ابشرك كلنا نجيب من العيد. Yep زي ما توقعت بس. هوبا. Okay صار يمين. What وش صار؟ كيف اجل كيف؟ شوف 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 اشرح لك. طيب خليني اشرح. طيب انا كيف اعدي الحين؟ روح يسار مرة. لا الحم الاخير اتوقع انك ما تنط. انا نطيت ونطيت من فوقه ترى، بس انك تمشي مشي عادي، فهمت؟ كيف؟ طيب بس بانصدم فيها. لا لا في هواية تحت. انا في غباء شوية، في error error. اوه تكمله اها. حسبنا الله ونعم الوكيل. Okay ثانية هدمت. الله اللي خلصته، هدمت اللي بنيته. والله خلصت easy، صح عليك. طيب اللي بعدها يا ابوي وش والله العظيم توني بمشي. Okay يمين يمين يمين. انا اسفين اسفين. يمين. والله كنا صعب يا شباب. انا ليه جيت اصور؟ بسم الله بسم الله. تخشيش يلد يلد. الله الله الله. Easy. حسبنا الله ونعم الوكيل. شوف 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 ال drift، شوف ال drift. ها شوف ال drift. ها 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 يمين يسار. ها وش القوة؟ يا ابوي يا ابو قايل لك قاعد يلعب عليك قبل شوي. ما مداني اكمل كلامي. يا والله خرجت. هذا ايش هذا؟ انط ولا انسدح؟ هذا الله يعطيك الصحة والعافية، الوضع شكله يبي لك. اها okay control بعدين نطه. حلو حلو control. والله فلفل الله يعطيك العافية. وخر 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 صديق صديق. اوه في لا لا وش الصوت قاعد اطلع انا؟ قلبت شريك. يبي لك you still. طيب okay. لا راسي. هذا اخر شيء الحين ولا في بعده بعد؟ لا اتوقع هذا اخر شيء. Easy اجيبها المرة الجاية ان شاء الله. ما عليك. شوف الحين اجيبها. لا ما نطيت في النص يا راجل. صلي على النبي. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. انا ما ادري ليش علقت معاك في نفس المكان، نفس الطريق، نفس الحركة، نفس كل شيء. طيب وش رايك تروح يمين؟ نجرب نروح يمين الحين. رحت يمين، رحت. سهل ولا صعب؟ اوه قصدك يمين يمين في الاخيرة؟ Okay got you. Okay بحاول. انت وصلت؟ خلصت على طول. والله اسهل في اليمين اسهل. Yep يا راجل. تسحبها ثم تخش نص ثم يمين ثم تلف يسار بس. ايه لا بسيطة يا رجال. نص يمين يسار. الف والله مو راضي يلف. ايوه خليك يمين. والله عليك. لا يا الله. تدري تدري تكهر والله كهر. تدري ايش مسوي؟ والله شفت اللفة اليمين هذه الاخر واحدة؟ هو نفس راعي ال map حاط على اليمين دائرتين ترى واليسار دائرة واحدة. Okay نص. والله close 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 close. ما عليه ما عليه، مرتين جاية مرتين جاية. والله علي والله كلام. جايبها والله كلام. ملح. اجلد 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 اجلد. تمايل كأنك القمرة. خلاص خلاص. Okay على طول ذا ما يمزح. Okay انا اسفين اسفين. حلو حلو. ثلاث مرات يا ساتر. يا اخي هي سهلة. يو صص، ما عرفت اتكلم انا. بيض الله وجهك. صار وحدك طعم القهر. في نفس المكان اللي مت فيه مرة ثانية. حلو. انا الثالثة هي اللي مت فيها. وش ذا ال map ال easy يا عيال؟ easy والله العظيم، اسطورة يا اخي. يا اخي طيب هذا وش هذا؟ okay، surprise. تو يسوي لي هذا فلفل. زيك والله. فجأة كذا قدامي طلعت فيه اشياء. اوه لازم السات. حلو. S. طب S. السلام عليكم. الله الله الله. ها وش تكمله؟ والله حسبتها الفوز قسم بالله يا عيال. يا الله يا شيخ. عشان تهدي يعني. عشان تهدي وتوصل لل كنت انط اي شيء بس ابغى اوصل. عديتها ومت. حلو. انا فجأة كذا عديتها. لازم تصير كذا في النص مرة مرة مرة. ايوه عديت ثنتين. يا ساتر، ابغى افوز تكفون. لا لا لا، في النص يا ساتر. الله عديتها، عديت امها بعد. يا لبيه يا شيخ، جبت امها. ايه قاعد اتامل انا كذا، تعرف اللي احس انك بتجيبها ما ادري ليش. صور يا شيخ. طيب هذه صنع النبي، صنع النبي، صنع النبي، صنع النبي. حسبنا الله. ونع ونع، علقت الونع. الله لاحظت. يقول لك شرف الوطن اغلى منا ومن ما قد يجول بفكرنا في اي زمن. ايش فيه؟ عند حرف ال E. لا يوم حطوني في البنفسجي لفني يسار من، والله تقهر. كل شوي اوصل الثالث انا البنفسجي واموت. طيب الحين هذا اول انا الاولى. الله يسعدك. هذا يسار، هذا يمين، هذا يمين، هذا يسار، هذا يسار، هذا يمين، هذا يسار. يا ساتر ما خلصنا، متنا متنا. الله والله شوف اخر شيء easy صراحة، يعني اذا خلصت من الاولى خلاص ان شاء الله. والله شكل هذا فلفل هذا، ما ادري ايش صار بس okay. هي وش ذا؟ والله سريع. يا ساتر يا ساتر يا رب، يا ساتر يا رب، يوه يا ربي يا ساتر. اي هذا فلفل هذا، والله الفلفل صدق. وصلت انا ثالث مسار تخيل. يعني اتضح لي انه ال map صعب اصلا. okay هذا قاعد يكرشني من ال map، قل لي ما العب من البداية احسن. كل شوي ينطلني يمين يسار، ايش فيه؟ okay اول مرة يعطيني. حلو. لو اخر شيء، اخر شيء طعم القهر. وصلت عند اخر شيء في الاحمر. بعدها انا اوصل عند المكان هذا اهنق. لو في تكمله تحت. يقطع ام الكهر. تعرف لي نطلني فوق استقبلتني واحدة حمراء. يا الله انك تعين. اوه تنط. لا والله ما تنط، تحريات واشواقي. الله يخارجنا يا اخي ليه؟ الله يخارجنا. خلصتها وصلت easy. لا تنط في الاخيرة، خليك في اليسار بس، وهو بينطبك وبتستقبلك ثنتين على اليمين، فخليك على اليسار. والله easy. انا في حلم ولا علم؟ yes. وش صاير؟ يا ساتر والله ما ادري كم طول محلي على كريمة. سكر محلي على كمان ريان بس. حلو هلا بالموت. والله شكلي انا بنسى اللعب الحين. انا صاير اعلق ما ادري ايش في انا. محمد والله نسيت اللعب. والله ما الومك. والله ما تعديت الحمر. والله تعديتها يا عيال، يا عيال يستو، يا عيال يا عيال يستو. ياهو لا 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 what. اوه no. ثاني كابتن سامي. سامي ما. حلو. لا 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 النص النص. يا ساتر وش صاير؟ لا تكملة. يا ساتر يا ساتر يا ساتر يا ساتر. خلاص فكونا فكونا، تكفون فوز. يا الله دخت دخت. هاي هاي يا عيال وش ذا ال map؟ قاعد اشوفك من برا. انا cancel. انت بعد ما تعديت الجهة هذه انت بتلف وما ادري وين بتجي لين هنا، لازم توصل للمكان. شفت الاصفر هذا؟ ايوه. لازم لدرجة انك توصل لين هنا. وصلت هذا وتعديته، دخلني عالم ثاني. هنا؟ ايه. وبعدها دخلني عالم ثاني وبعدها نططني وطيحني من العالم. راحوا نساني. هذا اللي صار، هذاك الاناني. والله الاناني صدق. انجيت لذا المكان اصلا. بالله عليك؟ والله تعقيد ال map يا ولد، والله شيء كويس اني قعدت معاك لين ذي اللحظة. العادة تطلع ها؟ والله على طول راوندين اللي انا والله ما اعرف. ويا ترى مرات يعني ترى فيها صعوبة، تحسبون التصوير سهل والله انه صعب. الحين لنا ساعة وشوي وال level ما ادري كم او ما ادري كم level. المقطع بيكون 10 دقائق. اي المقطع بيكون 10 دقائق وانتم مستمتعين. ما يدرون ان التصوير ساعة وشوي. شوف معاناة. طبعا هو ممكن تصوير يكون نص ساعة او 40 دقيقة وانا ساعة لحالي. ايش دعوة؟ الحمد لله كذا. انت عارف ايش صار. الحمد لله. ربنا يستر. ربنا يستر. في shift حلو. ربي يا رحمن يا رحيم. هنا السات السات السات. بعدين هذه السات صح؟ يا ساتر السات full يا عيال. ايش وش ذا ال level؟ ان شاء الله اني اسويها بالغش ان شاء الله. 2000 years later. عذاب عذاب عذاب. والله سويت كنت بسويها. ضبطت معك. تعال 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 تعال. شوف شوف دقيقة. ها؟ glitch. خلصت ال map. اما خلصت ال map. والله خلصت. يا عيال ايش في؟ yes قايل لك بجيبها بالغش. yes مع الزحلقه عرفت؟ امشي مع الزحلقه. يا عيال ايش في؟ مع الزحلقه كذا نط على الجهة الثانية. هذا اللي مت فيها بس كل شوية اموت في الاولى. هذا اللي سويت surprise قبل شوي ترى. glitch live. والله العظيم صدمتني صراحة. الاخيرة. مع السلامة يا glitch. اشوفكم على خير. تعال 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 باقي هنا. تعال تعال تعال. كرسي يبغى ينكسر. use code VSL low gravity مدري ايش. شوف انا يلعبوا ال map. انا قال لي برا شوف كل ادب. كاني يقول روحوا بيوتكم، لا احد يجي لا احد يجي. والله العظيم حرام يا شيخ التعب قاعد تسويه كله. بسم الله كيف المحاولة اللي عندي. والله العظيم صدمتني صراحة. شوف اللي يشوف هذا يسوي غش زي محمد. I'm genius. I'm cheating. انا قلت لك يا اني بجيبها بطريقة غير نظامية او بنظامية. جبتها يا غير نظامية يا اما انت مسويها. عموما بس هذا كان مقطع اليوم، ان شاء الله مقطع عجبكم. يا ريت ما تنسون زر ال like، ال map تعبنا جدا تعبنا، فان شاء الله انكم ما تقصرون بالدعم. حطوا code shop VSL اللي ما حد يعني ما حد يحطه اصلا، افضل كود العالم اللي يحطه يجي 500,000 box في الجنة على طول. انا جاني battle pass كامل على طول. ما تكذب ما تكذب والله ما ينفع. قناة محمد في ال description، code ال map اللي لا حد يلعبه في ال description. اشوفكم على خير. سلام.